اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. سلام الله الكامل التام الشامل العام وصلواته الدائمة وبركاته القائمة التامة على حجة الله ووليه في أرضه وبلاده وخليفته على خلقه وعباده وسلالة النبوة وبقية الإترة والصفوة صاحب الزمان ومظهر الإيمان وملقن معلن أحكام القرآن ومطهر الأرض وناشر العدل في الطول والأرض والحجة القائم المهدي الإمام المنتظر المرزي المرتضى وابن الأئمة الطاهرين الوسي ابن الأوصياء المرزيين الهادي المعصوم ابن الأئمة الهداة المعصومين. السلام عليك يا معز المؤمنين المستضعفين. السلام عليك يا مذل الكافرين المتكبرين الظالمين. السلام عليك يا مولاي يا صاحب الزمان. السلام عليك يا ابن رسول الله. السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين. السلام عليك يا ابن فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين. السلام عليك يا ابن الأئمة الحجج المعصومين والإمام على الخلق أجمعين. السلام عليك يا مولاي سلام مخلصين لك في البلاية أشهد أنك الإمام المهدي
قولا وفعلا وأنت الذي تملأ الأرض قسطا وعدلا بعدما ملئت ظلما وجورا فأجل الله فرجك وسهل مخرجا وقرب زمانك وكثر أنصارك وأعوانك وأنجز لك ما بعدك فهو أصدق القائلين ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين يا مولاي يا صاحب الزمان يا ابن رسول الله حاجتي كذا وكذا فاشفع لي في نجاحها فقد توجهت إليك بحاجتي لعلمي أن لك عند الله شفاعة مقبولة ومقام محمودا فبحقه من اختصكم بأمره وارتزاكم لسره وبالشأن الذي لكم عند الله بينكم وبينه صلى الله تعالى في نجهه تلبته وإجابته دابتي وكشف كربتي السلام عليك يا صاحب الزمان أجل الله تعالى فرجه الشريف برحمتك يا أرحم الراحمين.